يا مساء الخير على احلى متابعين لقناتي فرن الابداع. النهارده هعمل لكم ميني بيتزا حلوه جدا، عجينتها مميزه. هقول لكم على التريكات اللي تخلي العجينه معاكم حلوه وطريه وهشه في نفس الوقت، ولو قعدت معاكم بالاسبوع مش هتنشف. ممكن تعملوها وتفرزوها وتطلعوها على التسويه على طول، وهي زي ما انتم شايفينها جميله جدا. يلا معايا على طول على المقادير. اول حاجه هعمل عجينه البوريش، دي عبارة عن كوباية من الدقيق، عليها كوباية من المية، معلقة من الخميرة ومعلقة من السكر. انا بعجنها بتكون سايلة، يعني انا حطيت نص كوباية المية وهحط النص التاني اهو، تكون سايلة معايا وهسيبها تختمر. ودي فايدتها ان هي بتخلي العجينة معايا ماسكة نفسها، ولما بنحطها في الفرن ما بتفرش زيادة عن اللزوم، وفي نفس الوقت من جوه بتبقى طرية وهشة. انا دلوقتي هسيبها تخمر وهجيب وعاء تاني احط فيه 3 كوبايات من الدقيق، معلقة من الخميرة ومعلقتين من السكر والمية على حسب العجينة عندي. وهجيب عجينة البوليش اللي عملناها، هبدأ ان انا اضيفها للدقيق والمكونات، وهبدأ ان انا اخلط واعجنها عجن كويس جدا. هتاخد معايا مثلا 5 دقايق، ولو عندك عجانها هيوفر معاكي الخطوة دي، بس انا حبيت ان انا اوريكم ان شغل الايد بيطلع حلو جدا. اول ما بتبقى تلم معايا وبتبقى ملزقه شويه، بجيب معلقه من الزبده، لو مش عندك هاتي معلقه من الزيت، وببدا ان انا اعجن والمها تبقى عجينه عندي طريه وما بتلزقش. سبتها تختمر، هي خدت معايا حوالي نص ساعه لان الجو حر، على حسب الجو عندكم يعني. ببدا ان انا افش الخمر بتاعها واحطها عندي على الرخامة او على المفرش اللي عندي. هبدأ ان انا اقسمها نصين عشان ابدأ اشتغل فيها. لو انتم ملاحظين العجينة طرية، انا محتاجاها عجينة طرية عشان تطلع معايا البيتزا حلوة جدا. كل ما كانت العجينة مخدومة حلو في العجن بتطلع معاكم طرية. هي مش مستحملة، انا بس بلمها وهسيب الكورة دي وهبدأ اشتغل في الجزء التاني اللي معايا. هبدأ ان انا افرده بالنشابة. انا ما بحبش لا احط دقيق ولا احط زيت، هو يعني ممكن تبقى ملزقه شويه، فلو انتوا شايفين ان في صعوبه معاكم ممكن تحط شويه من الدقيق. انا بالنسبه لي لا، انا كنت بتعامل بانها ملزقه شويه. عادي، انا محتاجه العجينه معايا تبقى كده. هبدا ان انا افرد بسمك رفيع، ما يكونش تخين، لان انا لسه هتختمر في المرحله التانية، فتخلوه سمك رفيع خالص زي ما انتوا شايفينه كده. وهبقى محضره معايا قطعات، انا عندي قطعات مربعه وقطعات